والله الفترة هذه شايل هم ميسي يا اخي، كاني ابوه يا اخي. اليوم ميسي انا عارف انه في خاطرك، انت تحب برشلونه انا عارف، بس ركز في ارض الله. اليوم ميسي بكره عيالك يكبروا يقولوا لك بابا، ولدك دحين يكبر يقول لك بابا ابا هذا، تقول له لا اصبر انا ما معي فلوس. اصبر، لا انت ركز في ارض الله، ركز في ارض الله. انا عارف انه في خاطرك، اقسم بالله عارف، انا عارف انك تحب برشلونه، بس روح ارض الله لا يفوتك اليوم ميسي. ما في طفش والله ما في طفش على مسؤوليتي. تعال عندنا، تعال كريستيانو، بنزيما جاي في الطريق، انت كمان كمان ارض الهلال. السلام عليكم. هلا. ودنا ميسي تقدر تجيبه؟ جيبك رونالدو. رونالدو الموسم هذا شوي فاشل. لا هلا يا زيد، ايش اخبارك؟ طيب وش في خاطرك؟ ميسي ورونالدو. انت اول شيء عندك رونالدو افضل لاعب في العالم صح؟ ايه. طيب وتبي ميسي؟ ايه. طيب والله ما دامك تبيه يا زيد بنفكر بالموضوع ان شاء الله. ابو خالد نبي ميسي، تكفى نبي ميسي في الهلال يا لب قلبك.